اليوم خوتي الصغار كملوا الامتحانات وقلت لازم نكلشهم بهاد الفطائر المحشيين، ومن كتر ما عجبوهم قالوا لي خدميهم كل يوم. للوصفة بديت نحضر في عجينة الخبز. استعملت كاس حليب دافي، كاس ماء سخون، مغرف كبيرة خميرة ومغرف سكر، زدت فرينة وملح ولميت العجينة، زدت زوج مغارف كبار زيت زيتون وعجنتها وخليتها تخمر في بلاصة دافية. للحشو جبت سكالوب قصيته des morceaux صغار، زدت ملح، فلفل احمر حلو، فلفل كحل، طماطم concentrée وخلطتهم وحطيتهم يتكلاو مع شوية زبدة. زدت لهم fromage râpé، وفي الاخر زدت بصل حمر مقطع صغير زاد لها بنه ولا اروع. بعد ما خمرت الخميره قسمتها كريات وبسطت كل كريه بالحلال، حطيت الحشو وزدت شرائح فرماج وغلقتهم، خليتهم يرتاحوا من 5 ل 10 دقائق وحطيتهم يطيبوا، ودهنتهم من فوق بشوية زبدة دايبه، وكل ما يطيبوا حبات نغطيهم هكذا باه يبقاو طريين. وهذه هي النتيجة، طريين وبحشو بزاف بزاف بنين. اذا عجبتكم ديروا like و abonner. سلام.